Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Cendrillon, La Belle au bois dormant, Blanche-Neige. خرافات تربينا عليهم واحنا صغار. Oui. الفتاة الجميلة البريئة الضحية، ويأتي الفارس المغرور على حصانه الأبيض فينقذها، ويتزوجان وينجبان الكثير من الأطفال. 3 4 5 6 7 8 9 10 18، ويعيشان في هناء وسعادة. يعني من الصغرى يركبوا هنا اللي السعادة مربوطة بالعرس، واللي فما فارس أحلام باش يخرجك من التعاسة اللي انت عايشة فيها، باش يوريك الدنيا. بشوي بشوي، وكل عنا هما يجيو فرسان أحلام هما. شبيني أنا ما نجيش فرس أحلام؟ ها؟ خذيني تربحيني. لا لا عاد زادوا كملوا علينا بالمسلسلات، لا يزي والت ديزني بداها في l'enfance، كملوا علينا المسلسلات المكسيكية، وبعد خلط عليهم الاتراك. اي الاتراك احلام كل الفتيات، ماما ولا موضة. اللي ما لاحظتوش حاجة، ما لاحظتوش اللي فما حاجة تتعاود في المسلسلات الكل؟ شي لا، الطفل toute option، والطفلة تلقاها plutôt mignonne عادية standard quoi، كيفياني كيفك انتي. تلقانا généralement ديما نقطعو فيها ونريشوش بها عفشة كيكا هو ما شبوا عليها. يا بنتي عاملينها exprès بالعاني باش اني وانتي نشوفو رواحنا فيها، باش نعيشو الحلمة، والحلمة هي فتاة عادية فقيرة يضرب فيها شاب كامل مكمل مزيان طويل وبقى ومتثقف و sportif وغني غني ياسر وفلاح، أقوى واحد في رمي الجلة، ويتضرب فيها من أول نظرة. أول نظرة؟ أنا ومن أول نظرة؟ Yes! Wow! وي! فيق فيق، ماكش مستحقة لحتى حد، راه عمل على روحك، ماكش مستحقة لحتى حد باش يوريك الدنيا ولا باش يتلهي بيك. كانك على الرجال والمحبة راهي تجيب طبيعتها، sois indépendante، وكانك ضحية راك ضحية روحك. فرس حليمة. كان عجبتكم الفيديو، حتى كان ما عجبتكمش حطوا j'aime، انزلوا على الصباع الازرق وابونيو رواحكم في ال chaîne يوتيوب متاعنا باندا دايريز لمتعتكم. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers.